عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في Réussir mon bac. اليوم باش نعمل ال devoir الأول، نبداو العادة بالتمرين الأول. Donc هنا التمرين الأول يقول ضع علامة أمام الإجابة الصحيحة. Donc فما إجابة بركة صحيحة، عنا A، عنا واحد اثنين ثلاثة أربعة، وفي كل مرة عنا A B J. OK، donc نبداو بالأول. نعتبر الرسم التالي حيث AB يساوي 3 سنتيمتر بالطبع، donc هنا 3 سنتيمتر، و AC يساوي، donc هنا AC يساوي 12، وكذا الكل يساوي 12. Donc هنا نفهمو اللي BC يساوي 9. Donc هنا S1 مساحة المثلث ABD. Donc هذا S1 ABD اللي هو ABD اللي هو هذا S1، و S2 هي مساحة مثلث BCD، BCD. OK، donc هنا فإن قالي A العلاقة ما بين S1 على S2 هي يساوي 1/4 ولا B ولا J. Donc هنا نشوفو أول حاجة نشوفوها اللي S1 أصغر من S2. توا بقديش أصغر منها؟ نشوفو هنا اللي هي 9 وهنا 3، معناها 3 مرات أكبر منها. اش معناها؟ معناها S2 هي تساوي 3 مرات S1. كي نحطو هذا، نشوفو هذاك، donc نحبو نروح العلاقة بين S1 و S2. Donc نشوف هكايا هذا كله يعني اللي S1 على S2. Donc هنا باش نعمل اللي S2 هذايا باش نحطها اللوطة، نجيبها الشيرة الأخرى، وال S3 وال trois يا ربي نجيبها من الشيرة الأخرى. Donc هنا يساوي 1/3. Donc هذاك علاش هي الإجابة هذه صحيحة. تعديو توا اثنين، جذر تربيعي 50 يساوي A B و J. Donc هنا منعرفش كيفاش، منعرفش شنو هي الإجابة، نعرف لازمني نحسب. Donc أول أحسن حاجة نعملوها تعلمناها في septième année، إيه 50 نقسموها على 2 تقعد 25. نعرف 5 في 5 هي 25. Donc هنا 5 5 5 1. Donc هنا جذر تربيعي ل50 هي عندي هنا مرتين، donc هنا نحط 5 جذر تربيعي ل2 ونشوف توا هنا نجيب ال résultat هذا، نشوفو لهنا. Donc هو هنا بالضبط هو هذا هو A. تعديل توا للثالث. Donc هنا القيمة المطلقة متاع جذر تربيعي 3 إلا 2 هي A B ولا J. احنا نعرف القيمة المطلقة متاع A عنده حاجتين، يا إما A يا إما إلا A. وقتاش A؟ وقتاش إلا A؟ وقت يبدأ A معناها كي يبدأ هذايا A إيجابي، وهذايا كي يبدأ عنده ال إلا. Donc هنا كيفاش نقول مثلا، نعطيو مثال جذر التربيع، معناها القيمة المطلقة متاع 2 هي 2، والقيمة المطلقة متاع إلا 2 هي إلا 2. كيف كيف بالنسبة لهنا نشوفو توا هنا كان هذا عندنا حاجتين. Donc هنا نزيد نفسر أكثر، عندنا حالين. طب باش نكتبو جذر تربيعي القيمة المطلقة متاع جذر تربيعي 3 إلا 2، عندنا حاجتين كانوا إيجابي، donc يبقى هكاكا معناها مع جذر تربيعي 3 إلا 2، وكانوا سلبي باش تكون إلا هذاك الكل. Donc شو معناها؟ Donc إلا جذر تربيعي 3 مع 2، معناها شكون النسبة هذا وإلا هذا. يعني كي تشوف هنا نشوف هذايا جيم ما عنديش حتى دخل، donc شكون هذي ولا هذي. كيفاش نعرف هذايا سلبي وإلا فردي، سلبي ولا إيجابي؟ قوة 2 إلا 2 قوة 2 يساوي 3 إلا 4 يساوي إلا 1. Donc إلا 1 بالطبيعة سلبي، donc هذا أكبر من هذا، donc هذا كله سلبي، يعني احنا في الحالة الثانية اللي هو هذه. Donc هي الإجابة متاعي هي هذه 2 مع 1. كيف كيف تعطيه السؤال الآخر توا، هنا يقول لتكن العبارة E يساوي A مع B إلا جذر تربيعي ل2، حيث A و B عددان متقابلان، متقابلان يعني A يساوي إلا B، A يساوي إلا B. Donc هنا فإن A B و J. Donc هنا direct نعرفو اللي هي هذي على خاطر. نكتب هي A مع B إلى جذر تربيع اثنين، ونعرفو اللي A هي إلا B، donc نعوضها بإلا B مع B إلى جذر تربيع الاثنين، donc هذايا وهذايا يتنحى، تبقى لي إلى جذر تربيع. نتعداو توا التمرين الثاني. قال لي نعتبر العبارتين التاليتين A و B حيث X عدد حقيقي. donc هنا قال لي في الأول، قال لي احسب القيمة العددية للعبارة B في كل من الحالتين التاليتين. donc مرة X يساوي 0 ونحسب B نشوف قداش، ومرة X يساوي 2/3 ونحسب B قداش. donc هنا في الحالة اللي X يساوي 0، donc هنا B يساوي إلا 3 في 0، donc 0 مع 2. donc هنا كاينة 0 مع 2 واللي هي 2، donc هذه سهلة برشا. كيف كيف بالنسبة ل X يساوي 2/3، donc هنا B يساوي إلا 3 في 2/3. donc هنا يكفي juste باش نعوض ال X بالعدد اللي حقلهولي، اوكي، وبعد مع 2. في الحالة هذه توا هي في الحقيقة هنا، donc هي هذه نعرفو حنا كيبدا عندنا A في B على A، donc هذه وهذه يتنحى وتبقى لي هنا B. كيف كيف بالنسبة للحالة هذه، على خاطر في الحقيقة 3 يساوي 3 على 1، وزادا نجمو بفكرة أخرى نخمو فيها اللي نعملو هذه في هذه على هذه في هذه، donc هنا تولي 6/3 وهي تساوي 2. اوكي، donc عندك الحالة هذه والحالة هذه كيف كيف باش تنجم تحل كل المشكلة الصغيرة هذه. donc هذا وهذا يتنحاو على خاطر من الفوق ومن اللوطة فما 3، وتبقى لي إلا 2، B تساوي إلا 2 مع 2، donc تساوي 0. هذا هو بالنسبة لواحد. donc توا نتعداو لاثنين. وهنا قال لي فكك إلى جذاع عوامل العبارة A. donc نزيد هذه ماهيش صعيبة. donc نعرفو اللي A يساوي 9 X قوة 2 إلا 4. donc هنا بالطبيعة كي يبدا عندي A قوة 2 إلا B قوة 2 تساوي A إلا B في A مع B. donc هنا نحاولو نخرجوها العبارة هذيا قوة 2 قوة 2. donc هنا نشوف 9 تتكتب في الحقيقة 3 قوة 2، donc A تساوي 3 قوة 2 X. donc هنا قوة 2 وهنا قوة 2 وهنا إلا 2 قوة 2، خاطر 4 هي 2 قوة 2. donc هنا نكتبوها 3 X ونحطو ما بين القوسين كلها قوة 2. donc هنا رد بالكم نحطو ذي ما بين القوسين هنا، معناها القوة 2 هذيك بالنسبة ل X وبالنسبة ل3 بالضبط كيما هذي. نقول donc هنا إلا 2 قوة 2. donc هنا دبرنا ال A متاعي وال B متاعي اللي هي 3 X و2. donc هنا القوة 2 معادش تلاويها توا، وتولي A تساوي 3 X إلا 2 في 3 X مع 2. هذا هو بالنسبة للسؤال الثاني. ومن بعد قال لي بين أن A مع B يساوي 3 X إلا 2 في 3 X مع 1. donc هنا عندنا حلين باش نفكوها، معناها باش نحلو المشكلة هذه اللي هي نجمو نعملو، نخرجو من هذه نقولو اللي 3 X إلا 2 في 3 X مع 1، ونقولو يساوي، نحلوها ونعملو هذه مع هذه. donc نلقاوها اللي 9 X قوة 2 إلا 4 إلا 3 X مع 2، واللي هي نفسها بالطبيعة هذه بذي تنحاو، ونعملو حسبتنا وحدنا. باهي، حاجة أخرى زاد نجمو نحسبو بهذي وهذي. donc نعملو 3 X، ما نعملو A مع B اللي هي 3 X إلا 2، 3 X مع 2 ومع ال B اللي لقيناها قبيلة اللي هي هذي، donc اللي هي إلا 3 X مع 2، ونشوفو نحسبو كيفاش. donc هذا الحل الأول وذا الحل الثاني. donc نشوفو ذا الحل الأول مع بعضنا. قلنا donc قلنا نكتبو هذي 3 X إلا 2 3 X مع 1. اوكي، donc هذي 9 X قوة 2. مع 3 x، donc هذي في هذي plus هذي في هذي، تو إلا 6 x إلى 2. OK، donc 9 x قوة 2 مع إلا 3 x إلا 2. OK، donc حلينا هذي. تو نشوف في الحقيقة هذي مع هذي شتعطيني. donc هنا نشوفو A مع B تساوي 9 x قوة 2 إلا 4 من 3 x مع 2، اللي هي تساوي 9 x قوة 2 إلا 3 x إلا 2. donc بالضبط نفس كيما هذي، معناها نجم نقولو تو اللي A مع B تساوي هي هذي. donc نكونو جاوبنا على السؤال هذا. كيف كيف كنا نجمو نمشيو بهذي، هكذا يجي أصعب شوية، واللي هي نعمل مع بعضنا. donc هنا باش نقولو اللي 3 x إلا 2، 3 x مع 2، ونحطو إلا 3 x إلا 2. donc أنا خرج إلا لبرا، donc كي ننشر الإلا نتاعي، donc إلا 3 x مع 2. donc نرجع هنا، juste عملت هذي بالعاني باش نجم نوضح نظهر هذي وهذي، باش بعد نجم نحطهم بعض. OK، donc بعد كمان هكايا كيما قلنا، donc 3 x إلا 2 بين قوسين عندي 3 x مع 2 وإلا 1. donc هنا 3 x إلا 2، 3 x مع 1، كيف كيف تخرج لي نفس النتيجة بتاع هذيك. donc هنا علاش 3 x مع 2؟ خاطر هنا العبارة ذي 3 x إلا 2 مع بعضهم هنا. donc شنو تبقى لي منها؟ تبقى لي منها هذي، ومن بعد شنو تبقى لي منها؟ تبقى لي منها 1، مش تبقى لي منها 0، رد بالكم هنا 1. donc هذا هو بالنسبة لل B. تعديل تو الأخراني، يعني الثالث قبل الأخراني، كملنا من هذا الزوز. قال لي توا أوجد العدد الحقيقي x إذا علمت أن A و B متقابلين. ايش معناها متقابلين؟ يعني A مع B يساوي 0. واش معناها متقابلين؟ معناها A يساوي إلا B وإلا B يساوي إلا A. donc هذي ولا هذي ولا هذي، احنا باش نخدمو الخدمة هذي ثالث نستعملو هذي مثلا. donc هذيا عندنا حاضر معنا A مع B، donc نقولو اللي هي 0. كنا بالطبيعة نجمو نستعملو هذي، نكتبو A ونحطو هنا إلا B، ونكتبو هنا B ونحطو هنا إلا A، كيف كيف. أما أسهل حاجة معنا هنا 3 حلول، الأول والثاني والثالث. donc أسهل حل اللي هي نخدمو بالحالة الأولى هذي. donc قلنا 3 x إلا 2، 3 x مع 1 يساوي 0. باش هذا يكون 0 ولا هذا يكون 0، باش هذا يكون 0 يعني لازم هذا يكون 0 وإلا هذا يكون 0. نعرفو A 0 يساوي 0 ولا 0 في B زد يساوي 0. donc هذاك علاش هذي ولا هذي، هذا كلنا نعرفوه. يعني donc هنكتبو 3 x مع 1 يساوي 0 أو 3 x إلا 2 يساوي 0، كيف كيف. donc هنا ننزلو العدد هذايا نمشي للأخرى، كيف كيف بالنسبة للعدد هذايا نمشي للأخرى. donc هنا يعني 3 x يساوي هذه مع 1 تولي إلا 1، ديما العكس نتاعها، أو 3 x إلا 2 تولي مع 2. donc هذا كله يعني حاجة كان ب x، ما عشناش ب 3 x. donc هنا مادام عندي هذايا في x، كيف هنا زاد في x. donc هنا عرفتها باش تولي كان على 3، ما عادش تولي في تولي على، donc x تولي 2 على 3. donc هذو هما العبارات. donc هذه هي ال x تكون هكا أو x تكون هكا. تعالى توا السؤال الأخراني، وهذه تقريبا في كل devoir تلقاوها. حل في R المتراجحة. هذه يعني ماني في القراية. donc هي donc إلا 3 x مع 2 أكبر أو يساوي لي 5، ومثل مجموعة حلولها على المستقيم العددي. donc هنا كالعادة نحب نوضحو x، هنا نوضحو x. OK، donc توا باش نوضحو x، أول حاجة نبعدو هذي مع 2 باش تولي إلا 3 x أكبر أو يساوي، مشينا الأخرى نزود، تولي كانت معاه تولي إلا، donc 5 إلا 2 تولي 3. باهي، donc هنا من قبل ما نعمل العملية هذي نحب نوضح حاجتين، اللي هي مثلا عندي هنا يبدأ عندي مثلا x أكبر أو يساوي من 1. donc على فكرة ديما كي يبدأ عندي أكبر أو يساوي، معناها العلامة ذي عمرها ما تتبدل، يعني كده يساوي ديما تقعد يساوي على طول. كي يبدأ ما عنديش يساوي عمرها ما تكون يبدأ عندي يساوي، عمرها باش تولي يولي عندي يساوي. donc أما نحب نقول هنا عندنا حالتين، هذا واحد. باهي، هنا عندي x أكبر من 1، وهنا عندي إلا x أكبر من 1. donc هنا في الحالة هذه تبقى نفسها، في الحالة هذه تتقلب العلامة متاع هذه. donc هنا x إلا 1، نقولو ضربة في إلا 1، كل مرة نضربو في إلا 1 نعرفوها بالطبيعة تتبدل العلامة، نضربوها في الإلا، ما يهمنيش في قداش العدد، أما في الإلا تتبدل. كيف كيف في الحالة هذه، donc هنا x باش نقلبوها تولي على، مادام كانت فيه على، donc تولي على، donc هنا بالضبط على 3، على إلا 3، لازم نحط هنا إلا خاطر من الأول في الواحد، donc هنا تبقى لي إلا 1 هذيك. donc هنا الأصح هي تكون هو كيف كيف، أما الأصح تكون هي اللي تنتمي إلى هذه، خاطر هنا حرقت étape واللي هي donc هنا تولي 3 x أصغر من إلا 3، من بعد x أصغر من إلا 3 على 3، ولا x أصغر أو يساوي إلى 1 من 1. باهي، donc هنا نحاولو نصورو بعضنا توا المستقيم تاعنا. OK، donc هذا هو 0، هنا 1، هنا 2، وحنا ماشيين، أو هنا حاجة إلا 1، donc إلا 1، إلا 2، إلا 3، هنا plus l'infini، وهنا moins l'infini. donc هنا مكفاوش. وهنا تو كيفاش نعرفو؟ أول حاجة est-ce que هي الوحدة ولا هنا؟ هنا متفاهمين فيه. تو كيفاش نعرف ال partie هذي وإلا ال partie هذي؟ باهي، هنا نحاولو ناخذو عدد من x، par exemple ناخذو 0 ونشوف كان هذه صحيحة ولا لا. donc كان 0 أصغر من إلا 1، نسألو روحنا السؤال هذا، 0 أصغر من 1، donc لا بالطبيعة لا، خاطر الصفر أكبر، donc هي مشيرة الأخرى، donc هي الشيرة هذه كذا، هذيك علاش هذه لا. باهي، donc عرفنا الشيرة هذه ما كملناش، فما حالتين، فما الحالة الأولى اللي باش نصوروها هكا، ولا الحالة الثانية اللي باش نصوروها هكا. كيفاش نعرفو؟ كي يبدا عندي يساوي هنا، donc كاينو انه ينتمي لواحد هذاك، معناها ديما في ال direction نتاع هذه، مش معناها على اليسار، ديما على اليسار، تنجم تكون على اليمين، اما ديما في ال direction وين ملونة هذه. وكي يبدا ما عنديش، مثلا كان عندي x اصغر من الا 1، راني نحطها هكا. تمرين عدد 3 يقول نعتبر العددين الحقيقيين A و B، حيث A يساوي هذا و B يساوي هذا. donc هنا حضرتهم أنا قدامكم هنا باش نربحو وقت الوقت. donc A 1 قال بين أن A يساوي هذا. donc OK، بقى لي كان باش نحلها. donc هنا كي يبدا عندي معاه قدام قوس، donc نخليها كيك العدد. كي يبدا عندي إلا donc نقلبو، donc اللي يبدا إلا يولي معاه، كي يبدا معاه يولي إلا. donc هنا معاه جذر تربيعي لاثنين إلا اثنين. OK، donc توا هنا أول حاجة نعملوها ذي سهلة برشا، donc 5 إلا 2 هي تساوي 3، وتوا الصعب يبقى لهنا، d'accord. donc هنا عندكم حلين، شنو تعملوا؟ تنجم تعملوا مثلا، OK، تشوفوا هذه، تقولوا OK، بعدين قال لي بين أن a يساوي 3 إلا 2 جذر تربيعي لاثنين. donc هنا OK، نكتبلو direct، وإلا كان تحب تفهمها بالحق. donc هنا تشوف عنده هنا جذر تربيعي لاثنين وهنا جذر تربيعي لاثنين، معناها كي تحسبها مثلا نقولوا كرهبة مثلا. donc هنا عنده إلا 3 كراهب وهنا عنده كرهبة، donc قاعد كأنه قاعد معناها إلا كرهبتين، زوز كراهب معناها. donc هنا إلا جذر تربيعي لاثنين. كيف بالنسبة لل b؟ donc هنا حكاية أخرى، b لازمنا juste نحلو معناها جذر تربيعي ل5 25 هي تساوي، donc هنا نعرفو اللي هي 5 في 5، donc هذايا 5، donc تاع 32 نعرفو ايش بالدي. donc نعملو هنا 32 نقسمو على 2 تولي 16، نقسمو على 2 تولي 8، نقسمو على 2 تولي 4، نقسمو على 2 تولي 2، نقسمو على 2 تولي 1. OK، donc جذر تربيعي 32 يساوي هي 2 في 2، donc 4 جذر تربيعي لاثنين اللي هي إلا 4 جذر تربيعي لاثنين. وهنا بالنسبة ل18 كيف كيف منعرفش بالكدا، donc 2 9 3 3 3 1، جذر تربيعي ل18 هي تساوي 3 جذر تربيعي لاثنين، وفي 2 donc تولي 6 جذر تربيعي لاثنين، donc هنا تولي إلا 2. كيف كيف لهنا سهلة برشا، 5 إلا 2 يساوي 3، وهنا إلا 4 كراهب، وهنا عندي 6 كراهب، donc تولي عندي زوز كراهب، donc مع 2 جذر تربيعي لاثنين. OK، donc هنا قلت كرهبة juste باش تنجمو تفهمو نتوما أكثر بالضبط. donc هنا توا هو بالنسبة للسؤال الواحد. donc توا هنا ثانيا فسخ هذا الكل. وقال لي بين أن A هو مقلوب B. شنو معناها؟ معناها A يتكتب 1 على B، وإلا B يساوي 1 على A. donc تاخذ واحد فيهم اللي تحب عليهم هنا، هما زوز، وتعمل المقلوب نتاعو. donc هنا يعني اش معناها هذا كله؟ يعني زاد A في B يساوي 1. كي تبين هذه ولا تبين هكا ولا تبين هذه كله صحيح. donc هنا أنا نحب ناخذ هذه أسهل لنا. donc أنا باش نعمل A في B مع جذر تربيعي لاثنين في 3 إلا جذر تربيعي لاثنين. OK، donc هنا 3 في 3 9، donc هنا إلا 6 جذر تربيعي لاثنين، donc هنا توا مع 6 جذر تربيعي لاثنين، وهنا هذه في، donc هذايا. donc هنا عندنا حاجة sur اللي هي إلا، خاطر إلا ومع، donc هذه في هذه شنو تعطيني؟ donc هذه 2 في 2 تعطيني 4، وجذر تربيعي في جذر تربيعي، جذر تربيعي 2 في جذر تربيعي 2 تعطيني 2، donc تعطيني 8. donc هنا 8. donc شوفوا هذه وهذه تنحى خاطر عكس بعضهم، وتبقى لي 9 إلا 8 اللي هي 1. donc وضحت اللي هي هذه. OK، donc الأغلبية الوقت ديما ياخذوا هذه، هي أسهل حاجة. donc توا قال لي استنتج أن A هو عدد هو موجب. donc هنا استنتج، قال لي استنتج معناها ما كانيش فسخت باش نشوف اللي هو هذه. قال لي استنتج أن A هو عدد موجب. donc أنا هنا كي نشوف نستنتج أن A عدد موجب، أنا نشوف direct اللي نعمل ناخو A وهو يساوي 3. OK، ومن بعد نحط هذه قوة 2 وهذه قوة 2، ونشوف كان موجب راهو موجب، كانوا سلبي راهو سلبي. donc هنا 9 إلا 8 يساوي 1. donc هذاك موجب، هذا هو. هو قال لي شوفها منا، donc أنا مازال نشوفها منا. donc كيف كيف هنا يساوي 1 2. donc هذا نعرفوه اللي هو موجب. بالضبط، OK. donc هذا نعرفوه اللي هي دي موجب، وهذا نعرفوش اللي هو سلبي. donc هذايا ما نسميش استنتج، وهذايا juste كان قال يبين ان راني صعبت الحالة هذيك. donc هنا نوريكم كيفاش الاستنتاج. يبدا عندي A في B عدد موجب، يعني مش عنا، يعني A موجب و B موجب، وإلا A سالب و B سالب، هذا هو. وكي يبدا عندي A في B عدد سلبي، يعني A موجب B عدد سلبي، يعني هنا عكس بعضهم، وإلا هنا A سلبي وهنا موجب، هنا كيف كيف وهنا سلبي. باهي، donc أنا عملت A في B، أنا معناها قال لي أعمل A في B d'accord، وقال لي لقيناها اللي هي 1، معناها هي يساوي 1، معناها هي موجب في الحالة هذه يعني. وبعد نعرفوا اللي B هذايا B موجب، خاطر 3 هو موجب، ومع 2 مع جذر تربيع 2 هو موجب. donc نعرفوا زادا هذه اللي B هي موجب. donc في أنا حالة لقينا الحالة هذه، donc B زادا هو موجب. هذه هي الفكرة. توا قال لي احسب العبارة هذه E يساوي هذه وهذه. donc هنا نعاود نذكر في القيمة المطلقة متاع بصفة عامة. كي يبدا عندي مثلا 3 إلا 2، هي تساوي تبقى 3 إلا 2، وهي بتبقى هي 1. كي تبدا عندي القيمة المطلقة متاع 2 إلا 3، donc ناخذ هذيك 2 إلا 3 ونحط قدامها إلا، خاطر نعرفو ذيا سلبي وذيا موجب. donc يبدا موجب نخليوها normal كيكا، كي يبدا سلبي نحط قدامه إلا ونحسبوه بالطبيعة. donc باش تجيني هي بالطبيعة إلا 1 إلا 1، donc اللي هي زادا 1 كيف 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 كيف. بالنسبة لهذي نشوفوه كان هو سالب ولا موجب، كيف كيف هذي سالب ولا موجب. donc هذايا نشوفوه direct هو موجب، مبقى لي نشوفو كان هذا سالب ولا موجب. donc نشوفوه سالب ولا موجب ناخذو كيما العملية قبلناها قبيلة. donc أنا نعرفو هو توا موجب خاطر عملناها قبيلة، جذر تربيع 2 قوة 2 إلى 3 قوة 2. OK، donc هي 8 إلا 1 إلا 9 تعطيني إلا 1. donc هذايا سلبي. كان جات donc كيما هذا كان موجب عكس هذا عكس. donc جات مثلا جذر تربيع القيمة المطلقة متاع 3 إلا 2 جذر تربيع 2، راهو زاد هذايا 1 راهو موجب، donc يساوي نقولو 3 إلا 2 جذر تربيع 2. أما هذايا توا ميهمنيش، juste باش نفسرلكم. باهي، OK. donc توا ناخذو E هذايا سالب، donc نحط قدامو علامة إلا 2 جذر تربيع 2 إلا 3، donc إلا هذيكا تاع إلا هذي، ونخليو هذايا normal منمسوهوش. donc 3 مع جذر تربيعي 2، donc E تساوي إلا 2 جذر تربيعي 2 مع 3 إلا 3 إلا 2 جذر تربيعي 2. donc شوف هذايا وهذايا يتنحاو. donc أنا عندي إلا زوز كراهب وزدت نحاولي زوز كراهب، donc ولاولي عندي إلا 4 كراهب. هذا هو بالنسبة للجيم. تو هنا قال لي بين أن A أصغر من B. donc هنا عندي هذه A وهذه B. OK donc هنا نجم نقولو اللي bon هنا نجمو نعرفو اللي نعمل معناها هذه قوة اثنين وهذه قوة اثنين، puisque هما هذايا موجب وهذايا موجب، نجم نعمل قوة اثنين وقوة اثنين، نلقاو هذه واحد وهذه 9 مع 8، donc هنا 17. Donc نقولو كيف كيف اللي هي من غير القوة نتاعها، donc هنا كيف كيف. أما هنا قال لي بين، donc عندي الحق نعمل هكاكا. نتوقع نخمم كيفاش نجم نخرجها منه. كما نقطع هذه. OK، هنا من او نجم نستنتجو زادا direct اللي هي في الحقيقة هذه donc هنا نمشي direct نعمل قوة اثنين، نشوفها قداش. Donc هنا 9 إلى 8 هي 1، وهنا B قوة اثنين اللي هي 9 مع 8 اللي هي 17. Donc نقول هنا اللي B أكبر من A. Donc هنا تو قالي استنتج مقارنة العددين إلا 3 B و إلا 3 على 2 A مع 1. Donc هنا نحسبهم الزوز نشوف واش تعطيني. 3 على 2 B، donc 3 مع 2 جوج تربيع 2 هي تعطيني، donc هذه فيه إلا 9 على 2 إما 3 جوج تربيع 2. Donc إلا توا ناخذون آخر إلا 3 تربيع 2 تاع A، donc 3 إلا 2 جوج تربيع 2 مع 1. Donc هنا إلا 9 على 2 مع 3 جوج تربيع 2 مع 1. وهنا قال نشوف شكون أكبر. Donc هنا كان مغلطتش نجي نثبت نشوف كان غلطت في التنقيل. هنا نشوف هذه أكبر ميهمش. Donc نعمل الأزرق إلا شوف شكون أكبر بالطبيعة. Donc الأخضر، وكان نلقاه هذا موجب donc الأزرق يربح، كان سلبي donc الأخضر يربح. Donc هنا مبقى لي كان نقل إلا 9 على 2 هنا 3 جوج تربيع 2 توا إلا 9 على 2 مع 3 جوج تربيع 2 مع 1. Donc هنا إلا 9 على 2 إلا 3 جوج تربيع 2 مع 9 على 2 إلا 3 جوج تربيع 2 إلا 1. Donc هنا هكا بالطبيعة هكا صحيح. Donc هذه وهذه يتنحاو ويبقى لي إلا 6 جذر تربيع 2 إلا 1. Donc هذاك عدد سلبي. Donc هنا الأخضر هو أكبر من الأزرق والأخضر هو بالنسبة لهذا. Donc هنا في الآخر نقول 3 جذر تربيع 2 A مع 1 هو أكبر من إن 3 على 2 B. وزادا هذه حسبة أما هني قالي استنتج. Donc هذيا الحسبة ما تجيش هكاكا، donc لازم نخرجو منه. مادام استنتج لازم نخرجو منه. OK donc هنا بقالي كان مادام عرفنا احنا اللي B أكبر من A، donc هنا نقولو اللي B أكبر من A. OK وزوز عدد موجبين ميهمنيش. Donc هنا باش نحبو نظهرو العلامة هذه. Donc هنا نعمل أول حاجة نعملو إلا، نضربو في الإلا، كي نضربو في الإلا نقلبو العلامة. Donc إلا A أصغر من إلا B. بالطبيعة حاجة واضحة. مثلا كي يبدا عندي نقولو تو هنا 3 أكبر من صفر، بالطبيعة إلا 3 أصغر تولي من صفر. Donc هذا juste باش تفهمو ميهمنيش. باهي توا نضربو في 3 على 2، نضربو 3 على 2 ما تبدل حتى شي خاطر زوز كيف كيف واحد موجب. Donc إلا 3 على 2 A أصغر من 3 على 2 B. OK تو نزيدوه 1 زادا ما يتبدل حتى شي. Donc إلا 3 على 2 A. مع واحد أكبر من 3/2 B مع واحد. D'accord. Donc هنا أما احنا هنا نحبو هذي نحيوها، ما تقلقنيش. Donc بالطبيعة كي نحيوها تزيد تنقص أكثر، معناها ما تبدلش، مش كي نقسمو العدد باش يولي أكبر منها. Donc لا، هذاك علاش نجمو هذي نحيوها ونقولو اللي هذا النتيجة نتاعنا.